هذا message للمسؤولين في هالبلاد، للي شادين الكراسي وما يهمهمش حال العباد. شوفوا الشعب التونسي اليوم كي جابوا الاستقلال، بعد سنين من العذاب اليوم زعزعنا الجبال. باسم الشهداء اللي ماتوا واللي دفنوا تحت التراب، اللي ضحاو بالدم ضد الظلم وضد الكلاب. الناس كلها قام اني الاول ظهري يعني ثلاثة ظهري المقايدين في النهضة، والناس كلها مقايده في النهضة، ما عملت شيء، شيء ما عملت، شيء ما عملت. لا حطمتنا، مش طلعتنا، مش طلعنا، حطمتنا. عندي ثقة في الجيش، صبروا خطوة تطفى ناركم، بالتونسي للتونسي رحمة مع بعضنا حلينا الباب. 2011 الانتفاضة كله يرجع للشباب، احنا الحل مش المشكل، احنا اللي زرعنا الحرية، اليد في اليد الشعب الكل، تحيا الديمقراطية. تونس الخضراء تحيا بدم الشهداء، مني ليكم تحية. الزواولة اللي عملوا الثورة يكون عندهم حق في هالبلدية. خاطر شنو ينفع الناس في تونس العاصمة يحكوا في السياسة ويحكوا في اللايكيه والعلمانيه، واللي عملوا الثورة في سيدي بوزيد مفلسين وموتوا بالشر وما يقدروش يداووا. شنو ينفع الجماعة اللي في العاصمة يتكلموا على حقوق المراة وعلى طلع شنو وحق بند الميراث وكذا والدولة واللايكيه والدولة المدنية والدولة الدينية، والناس اللي عملوا الثورة في المتلوي قبل سيدي بوزيد موتوا بالشر وما عندهمش خدمة ومساكين، حتى الفلوس الفوسفات يطلع من بلادهم ويأذيهم صحيا وما يلاقوا منه حتى فرنك. وشنو فايدة النقاشات البيزنطيه في الجرايد وفي التلفز وكل طلع شنو هو العلمانية واللايكيه والدينية والريق هذا كل فاضي الفارغ البارد ما عملش. والتونسي اللي في جهة تطاوين وفي قدام العجاجي اللي فيه في قبلي كما قال لي مرة ابراهيم في قبلي، وخدمات اساسية ما ثماش. واحد جاي يا خويا اعطوني ما ناكل، باش هيك هيك باهي، اعطوني ما ناكل هكا هما طالب. حاجتين ثلاث حوايج يعملوهم خويا، باش نبني château ولا باش نعمل كرهبة لا والو، اعطيني ما نحط في كرشي هكا هو. حاجتين يعملوهم، يا يعملوا يا يعملوا. لا نهبط يخلصوا نبيل ضو، يا تجيهم شهرية، فهمت؟ لكل مواطن قابس يجي شهرية درهم. خليني نقول لكم الصحة المجانية باش ناخذوها من الكاسه الوطنية، ما عادش ولد امه وبي ونحاه. اي حزب ثاني بعد ما يجي ما يقدرش يشيل الحكاية هذه ولا يقدر يشيل منحه البطالة. انتم اللي عملتوا ثورة، الفقراء اللي في حي تضامن وفي حي الزهور وفي حي الاحياء هذيك المزمره اللي في سوسة وفي المهدية وفي المستير وفي قابس وغيرها وفي قفصه، هذه الثورة تجيكم حاجة منها ملموسة عملية. دافعوا عن البلاد في سبيل هذا الوطن، اسمي واسم الشعب نحب نقول تونس.